دكتور كده كل الاجراءات بتاعه الاستلام خلاص كده تمام، كل الاجراءات استوفت خلاص. استوفت؟ لا اله الا انت سبحانك، الاجراءات استوفت. بتبقى كده والعمار بيد الله. بص يعني خلاص كده دكتور هيقعد عندكم؟ هيقعد. مش هيخرج خالص. خلاص تعالى قليل الادب ما تربوهاش. طول عمري كنت بعمل له حاجات حلوه، واديله 15 ريال تجيب حاجه حلوه، واديله فلوس، لكن هو عيل عاق ورماني هنا. معلش، لكن ده أعلى واحد في العيلة كلها لمحي. ربنا يخليك يا جماعة. ياخد باله مني، بيحميني ويدخلني الحمام ويخرجني من الحمام ويأكلني ويشربني. ربنا يخليه لك. لكن العيل الكلب ده أنا ما بحبوش، جاي رماني هنا. معلش يا حاج. عيل ما عندوش دمه كذاب، بيضحك على أمه وبياخد منها فلوس وبيلعب بلاي ستيشن. معلش يا جد، معلش. لا إله إلا الله، وأمشي خور من قدامي. لكن أنت خليك أنت. حبيبي يا جدي، طب الشنطه بتاعتك، الحاجات بتاعتك اللي انت عايزها ايه؟ ايه ده؟ الشنطه حاطط لك فيها كل حاجتك. ولا حطيت لي في الشنطه ايه بقى؟ حطيت لك الستارز بتاعك والنضاره بتاعت الغطس. حطيت لي الستارز؟ اه. ونضاره الغطس؟ اه. حلو، حطيت لي ديوترنت. ايه الديوترنت ده؟ عشان ريحتي منتنه. ديوترنت بتاع البط. بس يا نور، ما حطيتش في بطك حاجه. بس يا نور، هنتكشف كده، هنتكشف. ما تضحكش انت، بتضحكني. ما انا عامل ايه طيب؟ بص بيقول ايه؟ راجل مجنون، لازم نرميه في الدار ده عشان ما. انت اللي مجنون يا ده، انت بتخرب. ارموه هنا في الدار. انا حق جدا على فكره. سيبهولي. ماشي، هروح اجيب لك ابويا وارميه برضو هنا. يلا سلام. في البدايه انت وامك جمالات بنت اللذينه. انت بقى اقعد على اي دكه عقبال ما اوضب لك الاوضه كده وتطلع. انت كل مره تخليني على الدكه وتنزل حسام غالي، اشمعنى يعني؟ استنى بس شويه على الدكه صغيرين، معلش يا حاج. انا على الدكه واكل دكه. حبيبي. ماشي يا ابني. وانت هتروح تعمل ايه دلوقتي؟ هيوضبوا لك الاوضه. والاوضه دي هتجيبوا لي فيها نسوان؟ عيب يا حاج الكلام دوت. طيب انت لما تيجي توضبوا الاوضه مش هتجيبوا واحده ست تمسحها؟ هنجيب. طب ممكن اقعد اتفرج عليها وهي بتمسحها؟ او اي حاجه اقعد انت بس اللي موجود، انا ما بعتهاش اصلا. لا حول الله يا رب، اقعد على اي دكه بس يا حاج. ماشي يا عم. انت ايه؟ انت بتاع دكك؟ كل ما تشوفني قاعد على اي دكه، قاعد على اي دكه. كتك ده فيك وفي شكلك حلاق غلس. أوي أوي. وانت اسمك ايه يا قط؟ هو كل اللي هنا مكرمش كده؟ مفيش حاجه مكرمشه من بره وطريه من جوه؟ هتعرفي انت مرهق راس ده بقى دلوقتي؟